One click and the world is yours هو الشعار الذي تنفرد به مؤسسة Flying Birds عن الجميع طالما أن البعيد هو الأقرب منك كزبون. المتعامل الذي يبحث دائما عن الاستثناء في مجالات عديدة له من شبكة الاتصال ما يمكنه أن ينفرد في اختياراته. ليكون الاستثناء هذه المرة بإمضاء لفلاين بيردز، حيث نظمت رحلة استكشافية سياحية تعليمية لفائدة مجموعة من الوكالات السياحية من مختلف ولايات الوطن صوب وجهة حديثة بالنسبة للزبون الجزائري. كيف لا؟ والوجهة الحديثة تلك هي جزيرة قبرص. عنوان للمتعة، خدمات في المستوى، فنادق فاخرة، ووجبات تجمع بين تقاليد البلد وأخرى عالمية، ومرافق سياحية تلبي حاجة كل زبون. لي دكتور هو نوع من الرحلات التعليمية اللي تنظم لفائدة وكالات سياحية كمحاكاة لتجربة راح يعيشها الزبون مستقبلا، واكيد راح يكتشفوا مزايا الوجهه اللي حين يزوروها. بالنسبه لهذا الرحله اللي تعرفوا انها كانت مقسمه الى شطرين، مدن في قبرص واهم مدينه في تركيا، اهم مدينه في تركيا اللي هي اسطنبول. اعتقد انه نجحت لحد بعيد بالمقارنه مع الاهداف التي وضعناها وبالمقارنه مع حجم المعلومات اللي تحصل عليها العملاء. نشكر كل من ساهم في انجاح هذه المبادره، نشكر زملاء العمل في مؤسستي فلاين بيردز ونوبا بكل فروعها في الجزائر، نشكر متعاملنا التركي هنا، نشكر ممثلي وسائل الإعلام، نشكر ممثلي الوكالات السياحية اللي حضروا أيضا اللي غابوا حيكونوا حاضرين معنا في مبادرات مستقبلا. بقبرص كانت الوجهة الأولى صوب فنادق 5 نجوم بداية من فندق كونكورد ثم فندق أكابولكو، حيث مكان إقامة ممثلي الوكالات السياحية الجزائرية. الهدف هو اكتشاف مستوى جودة الخدمات المقدمة بهذه الفنادق ضمانا لراحة الزبائن الجزائريين مستقبلا، حيث للزبون موعد مع الصحة، الراحة، الاستجمام والمتعة أيضا. Nous sommes une agence de voyage située à Istanbul. En Algérie, notre partenaire maternel, c'est Flambets, situé à Constantine. C'est un tour opérateur, comme vous savez. Et depuis presque un an, en fait, on collabore, on a réalisé plein de groupes sur plein de destinations, on peut dire. Et tout s'est très bien passé jusqu'à maintenant. Et en 2019, nous avons des autres projets aussi avec des autres destinations. En gardant nos anciennes destinations, on va mettre en vente, Inch'Allah, des autres destinations comme par exemple Chypre, Istanbul, etc. Suivez-nous, suivez Flambets. هنا بقبرص يحظى السائح الجزائري باهتمام كبير وقفت عليه فلاين بيردز، التي كان في استقبالها رفقة وكلائها وزير الثقافة والسياحة القبرصي شخصيا السيد فكري أتاوغلو، والذي خص فلاين بيردز ووكلائها باهتمام كبير توطيدا للعلاقات بين البلدين في قطاع السياحة بوجهة مريحة ومختلفة للزبون الجزائري التواق دائما للأفضل. Kesinlikle özellikle ve öncelikle ben çok teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Umarım bu ilk ziyaretiniz bizim için bir köprü oluşturur ve oluşturulan bu köprü süreç içerisinde bunu daha da büyülerek ileriye taşıma şansımız olur. Elbette zaten bu oluşturacağımız köprünün ileride büyümesine olanak sağlayacağımız bu köprünün üzerinden gelecek olan turist sayısının artarak gelmesine olanak vereceğiz. Ve bu ilk gelişlerinde ben oldukça mutlu olduğumu ve bundan sonrasının da artarak devam etmesini istiyorum. Gelmeleriyle ilgili acente var çünkü değil mi? Evet, acente. Evet. Yanındaki kişi acente. Evet, evet. Acente'ye ben çok teşekkür ederim. Herhalde bu kadar konuştuktan sonra da acente artık listeye Kuzey Kıbrıs'ı da koy.
نشكروا فلاين باتس ولهتنا لديستيناسيون جديده في لو مارشي الجيريان اللي هي قبرص. مدينه جزيره سياحيه هائله. التكاليف ما كانتش باهظه، يعني في متناول الجميع، في متناول العائلات الجزائريه. وحنا كممثلين لوكاله الاصفار الجزائريه نشجعوا العائلات الجزائريه باش يجيو لا ديستيناسيون هذه، ما يندموش عليها بربي ان شاء الله. حقيقة قبل كل شيء نشكر فلاين بادز على تنظيم هذه الرحلة لقبرص اللي اكتشفنا وجهة سياحية جديدة ورائعة حقيقة كانت مجهولة في وقت مضى عندنا احنا الجزائريين، وهذا بفضل فلاين بادز اللي خلاتنا نكتشفوا نحن الوكالات السياحية وجمعتنا في هذا ليجيكتور اللي حقيقة عمل محترف. جابونا كما نقولوا جروب فلاين بادز اجل وجهه كما نقولوا سياحيه جديده اللي هي قبرص. تمتعنا بالحق، تمتعنا فيها بزاف، فيها شفنا لي زوتيل ملاح وكذا، ومنا لي زوتيل كما نقولوا واحد 5 ولا 6 لي زوتيل بيان شفناها وتمتعنا بها، وان شاء الله راح تكون قبله مليحه للسياح الجزائريين. جينا لهنايا مع بارتنير تاعنا فلاين بادز، جينا جوزنا ايامات في قبرص في شيبر. الجهه هذه نقدروا ننصحوا بها كامل الزبائن تاعنا هذا العام ان شاء الله. يعني احنا كنا لو بريمي جروب اللي دخلنا لهنا لقبرص. بون ان شاء الله رانا معولين نخدموا الصيف هذايا، نخدموا ان كومبيني ما بين شيبر واسطنبول. للمدينة القديمة نصيب من البرنامج الذي سطرته فلاين بادز بقبرص لفائدة وكلائها. على مقربة من الحدود اليونانية، وبهذه الرحلة آثار قديمة ونفس ساحر يروق لكل تواق للتراث القديم على غرار قصر نيكوسي والمساجد القديمة، وكذلك المطاعم التقليدية التي أبهرت كل زائر من مختلف الدول والأجناس. وإحنا اليوم في المدينة القديمة لمدينة نيكوسي اللي هي عاصمة قبرص التركية. احنا جينا اليوم كفوج سواح جزائريين، وفي الاغلب يعني على حسب ما سقسينا الناس وكل شيء احنا من اوائل الجزائريين اللي رانا واصلين هنايا. ما شاء الله والله وجهة رائعة. Ici à Nicosie, en anglais c'est Lefkosa, donc c'est un nom grec. Donc c'est une super ville en plein milieu de Chypre. Il y a plusieurs traditions. On trouve des bâtisses autonomes, des bâtisses genre Angleterre. Il y a plusieurs choses à découvrir. On trouve aussi des hammams turcs. Les hammams turcs donc qui étaient un truc vieux, genre comme des églises et tout, donc ils deviennent maintenant des vrais hammams turcs. Le vieux souk est super. Donc je vous accueille chaleureusement ici. C'est une nouvelle destination à découvrir. C'est super beau à voir. Je vous invite vraiment à découvrir cette destination. C'est super. Merci. اليوم رانا هنا باه نبريزونتو الجروب تاع نوبا ترافل يوصي باه نديكوفرو المدينه تاع قبرص هذه والكابيتال تاعها نيكوسي، ونجربوا البرودوي قبل ما نبيعوه للكليون تاعنا، باسكو حنا ما نقدروش نبيعوا حاجه للكليون قبل ما نجربوها حنا. بون ديستيناسيون جديده وملاحه وغنيه بالثقافه تاعها، فيها العمران تاعها عثماني وانجليزي. هذه وجهه جديده ننصح بها كل الجزائريين، وان شاء الله هنا باه نكونوا احسن سفراء للجزائر. ونشكروا لو تور اوبيراتور فلاين بيردز اللي عطانا الفرصه هذه باه نتعرفوا على ديستيناسيون جديده ونخلقوا تنوع في السياحه للجزائريين. جينا للزياره هنا المدينه التركيه، وقمنا من منطقه استطلاعيه على جميع المناطق التركيه. وجدنا ان يوجد علاقه كبيره بين الجزائر وتركيا في عده مجالات،
من مجالات السياحة، مجالات العمرانية. نقوم بتبادل الأفكار وتبادل الآراء والاستطلاع على المناطق هنا السياحية. قمنا بجولة سياحية لأخذ المعلومات التركية إلى الجزائر كي نقرب المفاهيم ونقرب العلاقات. نشكروا ثاني اللي نشكرهم اللي جابونا هنا، يعني اللي سمحوا لنا باش نوصلوا للبلاصه هذه. نشكروا فلاين باتس على يعني العرضه اللي عرضونا هنا، وسيتون ديكوفرت. وانا حاجه واحده ننصح بها هذوك الجماعه بكل، يعني لي كوليون تاعي في قسنطينه، نقول لهم باللي سيتون ديستيناسيون اللي ما يندموش عليها كي يجيوها، ما يندموش عليها. الوفد الجزائري حظي بحب غامر من اهل نيكوسي بسايبرس. اهلا وسهلا يا اخوان، نحن اخوان كلنا اخوان الحمد لله. اهلا وسهلا بفلاين بانك بقبرص، بالكل الجزائر يتفضلوا، اهلا وسهلا. Halkına selamlar olsun. Flight TCS ile Kıbrıs'a gelsinler. Hoş geldiler, safa geldiler. Burada en güzel muameleyi göreceklerdir. Yurdumuzu sevecekler, bekliyoruz. Teşekkür İyi günler, teşekkür ediyoruz. Size kolay gelsin. فلاين بادز لم تكتفي بوجهة قبرص الخارقة للعادة فقط، بل عمدت إلى تجديد معلومات وكلائها في المجال بأقوى المدن السياحية اقتصادا وسحرا أيضا. فكانت الوجهة صوب اسطنبول بتركيا ثاني وجهة اختارتها فلاين بادز لوكلائها الجزائريين. فندق السمير وكذلك بيا سبورت ومطاعم اسطنبول الفاخرة على غرار مطعم صند محطة مهمة أكسبت فلاين بادز والوكلاء السياحيين اطلاعا واسعا على مستوى الخدمات المقدمة لفائدة الزبون الجزائري مستقبلا. Maintenant avec l'équipe de Pia Sport, l'hôtel Pia Sport. Comme vous savez, l'hôtel Pia Sport c'est un hôtel au cœur de la vieille ville, est très préféré par le marché algérien. Et nous sommes avec le propriétaire de l'hôtel Pia Sport, Monsieur Ali. En fait, nous avons de très bonnes relations avec cet hôtel, avec toute l'équipe. Et Madame Chan, Madame Nezat Chan aussi, en fait, elle est la directrice de vente de l'hôtel. En gardant nos relations, nos bonnes relations avec cette équipe, avec cet hôtel, on va passer, on essaye, Inch'Allah, à passer une très bonne saison, ok, été 2019 aussi. Özellikle misafirlerimiz hoş geldiler. Sefa verdiler. Onları burada görmekten çok mutluyuz. Vous êtes tous et toutes les bienvenus à Istanbul et à notre hôtel chez nous. نحن اليوم نوجد في اسطنبول بعد زيارتنا إلى قبرص، الوجهة السياحية الجديدة السياحية الكبرى بقسنطينة، وهي فلاين بادز التي نشكرها على هذه الضيافة. وقد قمنا بزيارة عدة فنادق في قبرص ومناطق سياحية، ولاحظنا بأن المكان جيد جميل. نحن الآن نحضر إلى ترتيب أفواج سياحية للاتجاه إلى قبرص. اخترنا قبرص لتغيير الوجهات التي كانت موجودة من قبل، ولنعطي للسائح الجزائري وجهة مغايرة تماما. اليوم حبينا نشكر شركة فلاين باد اللي نظمت لنا دكتور وبها رحلة سياحية للبلد الجديد وغير معروف للسائح الجزائري اللي هي شيبر، اللي خلاتنا واللي مكنتنا باش نتعرفوا على بلد جديد وعلى نوتر كولتور. شركة فلاين باد نظمت لنا رحلة لاسطنبول بور رافريشير لي زيدي تاعنا et pour découvrir d'autres excursions ou bien d'autres trucs à visiter, à découvrir هنا في اسطنبول. بمياه البوسفور وعلى متن باخرة حولت وجهة فلاين بادز الفريدة من نوعها من قبرص إلى اسطنبول الساحرة رفقة وكلاء أبدوا استحسانهم الكبير بوجهة سايبرس الاستثنائية كونها الأحدث على الإطلاق، وصولا إلى ثقافة العثمانلي لبلد أرخ لتراثه بمعماره الخلاب وأيضا بلباسه التقليدي ورقصاته العثمانية الفولكلورية. Nous
nous sommes sur le Bosphore. On est en train de faire la visite du Bosphore pour découvrir les beautés d'Istanbul, la partie européenne et la partie asiatique. Et avec nous aujourd'hui, nous sommes avec le groupe Flying Beds. C'est une agence de voyage en Algérie. Donc depuis quelques années, ça marche très bien. On fait des visites intéressantes à Istanbul. Et cette année, pour la saison estivale aussi, on attend beaucoup de monde, beaucoup de groupes à Istanbul. كانت عندنا وجهة سياحية منظمة من طرف شركة فلاين بادز اللي داتنا لجزيرة قبرص اللي كانت وجهة أكثر من رائعة باسكو كانت وجهة ما كناش نعرفوها كامل. احنا جينا هنا لدكتور اللي نظمته فلاين باتس ونشكرها بزاف على هذه المبادرة اللي كان كومبيني بين جزيرة قبرص ومدينة اسطنبول المعروفة في السوق الجزائري. الشيء الذي يلفت الانتباه في هذا الدكتور انه مدينة قبرص او جزيرة قبرص عفوا غير معروفة للسياح الجزائريين وغير معروفة لنا كوكالات سياحية. هذه الجزيرة كانت رائعة، كانت فلاين باتس عندها دور كبير في التعريف بالمرافق السياحية وبالليزوتيل تاع قبرص وبالمدن تاعها. المتواجدون في قلب اسطنبول مضيق البوسفور، حيث كانت وجهتنا الأولى إلى قبرص، وقمنا بتنظيم إيديكتور بمعنى رحلة سياحية استكشافية تضم عدة وكالات سياحية جزائرية من مختلف الولايات، والتي وضعت ثقتها الكاملة في فلاين باتس. كانت وجهة جد مهمة والتي انفردت بها فلاين باتس، التي ستعمل جاهدة على جعلها محطة اهتمام لدى السياح الجزائريين. نحن الآن متواجدون بمدينة اسطنبول بدعوة من طرف المتعامل السياحي الرائد في الجزائر فلاين باتس، الذي عودنا دائما على تقديم وجهات سياحية جديدة للسياح الجزائريين. فكانت لنا الوجهة الأولى إلى جزيرة قبرص التي أبهرنا بما تحتويه من إمكانات سياحية وفنادق جميلة كانت مجهولة لغالبية السياح الجزائريين الذين لم يسبق لهم يعني زيارة هذه الجزيرة الخلابة، خاصة وأن جزيرة قبرص تمنح نفس الامتيازات السياحية التي تمنحها مناطق أخرى للسياح الجزائريين من حيث الإقامة والسعر. فعلا فلاين بادز الأقرب طالما هناك فضاء يخصها يسع الجميع ووجهاتها السياحية تصنع الفارق في المجال. Votre partenaire en ligne, one click and the world is yours.